طبعا توسيع الشرايين بالبالون دي احدى الحاجات الممتازه في الاشعه التداخليه، واحنا الحقيقه اول ناس دخلناها في مصر. انا شخصيا يعني اللي واخد دكتوراه في هذا الموضوع من المانيا، لما كان الموضوع ده مستغرب ومحدش مصدقه، كان كل الجراحات بتتم في الاوعيه الدمويه بتتم عن طريق الجراحه، عن طريق الفتح وتركيب شرايين صناعيه واستبدال شريان مكان شريان وعمل قنطره وكلام زي كده، والحقيقه كانت كلها الحقيقه نتائجها ما هياش جيده قوي. لما ظهر موضوع توسيع الشرايين بالبالون كانت ثوره الحقيقه كبيره، وفي العالم كله اصبح هو ده الترند. معظم جراحين الاوعيه الدمويه النهارده انتقلوا الى انهم يعملوا شغل بالاشعه التداخليه، يعني معظم 70 80% 90% من شغلهم كله بالاشعه التداخليه. احنا ابتدينا هذا الموضوع سنه 80 وخدنا فيه دكتوراه الحمد لله، وبنمارسه لحد دلوقتي. توسيع الشرايين في الرجلين في الحوض وفي الفخذ، وتركيب دعامات واعاده الدوره الدمويه، والحقيقه لنا فيه بيع كبير الحمد لله رب العالمين. مش بس في الرجل، كمان في الكلى، شرايين الكلى اللي بتؤدي الى ضمور الكلى او الى ارتفاع ضغط الدم الكلوي، هذه الامور بتتم علاجها برضو ايضا بالاشعه التداخليه عن طريق التوسيع بالشريان. وشريان المخ، شريان الرقبه اللي هي ده اللي بيطلع الدم للمخ، اللي بيعمل نوع من الجلطات في المخ، برضو بنوسعه بالبالونه ونحط فيه دعامات بنجاح الحمد لله، ولنا فيه باع كبير قوي. صحيح بيشاركنا فيه دلوقتي دكاتره الاوعيه الدمويه، لكن الحمد لله احنا لنا الصيت الاكبر في هذا الموضوع. هذه احدى مآثر، والحاجه اللي انا بحبها الحقيقه انها يعني كانت وشها حلو عليا في الاول خالص خالص خالص.